اريد احجي ويا اهل الرفض واسألهم عن سب صحب الرسول اللي صار منهجهم، وليش الخميني بكشف اسراره يذمهم ويلعنهم، وليش الخميني بكشف اسراره يذمهم ويلعنهم. عمت عينك ولك كيف انك تسبهم، عمت عينك ولك كيف انك تسبهم، والكوراني هذا جاهلهم، والكوراني هذا جاهلهم. ارد اقول انت جاهل بفضل الاصحاب وقدرهم، ما تدري ربنا بسورة الانفال والحشر والتوبة يذكرهم، ومن سابع سما نزل جبريل بايات بشرهم، ومن سابع سما نزل جبريل بآيات بشرهم. وموش بس بالقرآن، من قبل بالتوراة والإنجيل الله وصفهم، وأغشاهم ربك بالسكينة وبماي من السما طهرهم، وأغشاهم ربك بالسكينة وبماي من السما طهرهم. وما تدري برجز الشيطان الله ذهب عنهم، وربنا سبحانه بصحبة هذا النبي الرسول شرفهم. وانت ما ترضى من سبا صاحبك، شاقل شلون يرضى لك تسبهم، وتراكب لعنهم للشيطان تتقرب، وتراكب لعنهم للشيطان تتقرب. واحنا للرحمن نتقرب بحبهم، ولك دول الرحمن بالجنات والانهار واعدهم. وبدر الكبرى واحد والشجرة بيوم البيعة تشهد لهم، ولك ذول البايعوا وعاهدوا وابد ما نقضوا عهدهم. وذول هم الهدموا عرش كسرى جدك، وذول هم الهدموا عرش كسرى جدك وقيصر الروم وملكهم. جاي انت بتالي الوقت تلعنهم، ولك بيش تطلبهم، عمت عينك ولك كيف انك تسبهم، ولك تلعن من تسب من. ذول احتارت الرهبان والاحبار بوصفهم، عباد واتقياء واهل توحيد وسوح الوغى تعرفهم. ذول المصطفى على الشجاعة والاقدام علمهم، عسى هدومك يكرهنك يلي بلا سبب تكرههم، عسى هدومك يكرهنك يلي بلا سبب تكرههم. وانا وامي وابوي والزوجة والاطفال نروح فدوى لهم، وانت ما تسوى تروح فدوى لاثرهم، ولك وانت ما تسوى تروح فدوى لاثرهم. وتعال قل لي المشرك ايش جابك لاهل البيت ونسبهم، وتعال قل لي المشرك ايش جابك لاهل البيت ونسبهم. يا المسقط راسك بطهران وعند اليهود تربيت وكفرهم. وقل لي المجوسي يلتدع السيودية انت بيش تشبههم، لا بالشكل لا بالتوحيد لا بالاخلاق تتبعهم. ايش جابك يا ابن سبأ لاهل البيت واصلهم؟ انت من بني فارس وكسرى جدك، وهم من بني هاشم والحمزة عمهم. عمت عينك لهالراي، انت بهذا الراي متوهم، واذا انت مريض وبراسك خرخشة وما تفهم ظل على رايك ترحب بامثالك جهنم، ظل على رايك ترحب بامثالك جهنم.